المهم السلام عليكم الاخوان، هذه رسالة، راه خاصنا نوليو للطريق نتاع الله سبحانه وتعالى. اقسم لكم بالله الا حتى حاجة ما ولات دايم، حتى حاجة ما غادي تدوم لك. شحال غادي كاع تعيش في هاد الدنيا هادي كاملة؟ 40 عام، شحال كاع حنا نقولوا 70 عام. راه غير البارح انا كنت نعقل على راسي، كنت في 2000، غير البارح نعقل عليها، غير بحال البارح. 23 24 عام والله الا نعقل عليها غير بحال البارح. كنقول لك بحال دخلت بداك الباب وخرجت بداك الباب الاخر، كما قال سيدنا نوح. والله العظيم يعني الانسان خصو يتوب ويرجع الله سبحانه وتعالى. ما داكشي تاع les lives وكذا، ولا راكو كتهضروا مع بونسوان في les lives وكذا، راه والله الا كلشي حرام. راه غير باش نقولها لك نيشان، راه يكذب عليك الكذاب، فهمت؟ راه الحمد لله عاد حنا هنا في الجهة الشرقية شوية محافظين، وحتى حنا رانا نخرجوا الصراحة على طاعة الله. يبان لي وليت نشوف بنات الشرق قليل، نسبه قليله، يبان لي ولاو يبانوا في les lives كذا، يهضروا مع الرجال، يهضروا كذا. راه والله الا كلشي داك الشيء خوتي، الا كلشي حرام. تخيل معايا يجيكم ملك الموت ويشد الروح ديالك، ويبقى داك الفيديو يتلونصا منا ومن. ايوا تيق بيا، راه كل ما يبقاو يشوفوا الناس داك الفيديو ديالك، ولا اختي يشوفوا داك الفيديو ديالك شنو كنت كتقول، راه تيق بيا راه غادي تتحاسب. راه ما كانش قلت هادي لا غلط ما كنتش قاصد، راه كلشي مسجل عليك. لذلك الواحد يحاول يشوف في الطريق ويصحح الاخطاء ديالو. كيقول لك حاسبوا انفسكم قبل ان تحاسبوا. يعني وشنو هي؟ خصك تحاسب راسك قبل ما غادي تحاسب في يوم القيامة. هذا هو ال message اللي بغيت نوصلو لك. اما انا دير اللي بغيت، انا غير message بغيت نوصلو لك. والدنيا راها فايته، الدنيا راه ما دايمه حتى لشي واحد. راك عارف، راك شوف سيدنا ادم شحال عاش؟ 1000 عام. فين راه دابا؟ كيقولوا له سيدنا نوح 9 قرون و50 عام، فين راه؟ الله يهدينا.